ربنا. ماشي. بسمة امل دي انا عايزه اعرفك مين حبايبي. كله يكتب لطروقه شهيره في البلد، كله يكتب لطروقه شهيره في البلد. ماشي. انا ما كانش نفسي والله ان داليا بس شافت البث جات لي جاري. تمام. بس بجد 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 اهلا يا هشام منور. بجد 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 انتوا ما تعرفوش الناس الا ما تشوفوهم. يعني اول ما شافتني خدتني بالحضن والله ابدا، ونشد في بعض ونشد في بعض بصراحه. الست استقبلتني مقابله جميله، وحماتها استقبلتني مقابله جميله. ربنا يا رب يصلح حالها يا رب ويكرمها ونعم الناس والله. فانا اهو في البلد اهو يا كزبره اهو. طبعا انت مش تايه عن بيت احمد، ما انتش بايع. اهي البت داليا اهي اهي. ما انتوش تايهين يعني. وشهيره في البلد اهي. انا عايزه بقى الراجل يجي واجي ماشي، انا همشي لوحدي. اما اجي ماشيه برضه ابقوا اطلعوا لي، لو تقولوا ده راحت اتحمت في داليا مرات احمد، ده داليا مش عارفه عملت ايه، ده داليا والله العظيم لحتني في الشارع جامد. انا ما كنت عايزه اروح معاها بس انا لا، ما هو سبق قبل كده. وبرده كان في حد برده قال لو جت هربطها على العمود، وانا جت والله. جيت وهو عرف ان انا جت وقال لي طب وايه يعني اما تيجي، هو انت جايه لي وايه يعني ما البلد قدامك اهي. ايه يعني انت جايه لي؟ اه. اوعوا تفكروا لا ده انا راجل قوي، وانتوا عارفين ان انا راجل قوي. ماشي. انا ولادي. الله زوزو دخلت اياك اياك تتشلي ليه يا قلبي. على فكرة يا كلاب واقسم بجلال الله وحياة ولادي، وحياة ولادي ادعك على الطريق وانا ماشية ان زاهية ما تعرف انني جاية. يعني عربية كده تفرمني على الطريق ان زاهية لا تعلم انني جاية. ولا رضيت اقول لها عشان انا عارفة ان انا لو قلت لزاهية انا جاية يا زاهية هتقولي ما تجيش. بس زاهية ملهاش دعوة، زاهية ملهاش دعوة يا جماعة. الكلام كان يخصني انا وليا انا، وانا جيت البلد. هي زاهيه كل اجتمع ولا ايه؟ لا طبعا. في كتير، في البت داليا، في جوزها، في بسم الله ما شاء الله ربنا يحميهم ويخليهم يعني. داليا راجل وجوزها ب100 راجل وجايين البلد يا جماعه. ولا ايه رايكم؟ انت تيجي على راسنا. تسلمي يا داليا، تسلمي حبيبتي. شخاوي انا ارجل منك يالا. اتقال لك تعالى كتام ما تقدرش تطلع من القهوه بتاعتك. انا بقى في قلبي كتام، عرفت ان انا ارجل منك. ايوه عشان تعرف ان شهيره كده. مدام زوزو ما بيهمنيش حد. مدام زوزو بتقولك انا كنت عامله بس هيك تتشل. والله ما اعرف ان كانت عامله بس. كانت عامله بس. ما اعرفش لان انا كنت في المنصوره بولادي. طيب استني لما اجي اتصفى معاكي. لا يا حبيبه قلبي خليك انت افرحي بولادك. انا فرحت بولادي. الواد محمد بقى مالكوش بركه الا هو يا ولاد. كل المتابعين مالهمش بركه الا الواد محمد ابني. تمام. انما داليا ودينا انا اطمنت عليهم في بيوت رجاله، في بيوت رجاله. فربنا يفرحك بولادك يا زوزو ويصلح حالك. يعني انت قفلتي ولا لسه يا زهر؟ بعدين يا باشا انت البيت راجل انت. ازيك يا احمد؟ مين اللي هيجي يصفيك؟ هم بيقولوا ما هو ده انا سامعه ان بقول لك اسمه ايه ده بتاع بلاك وعبعال ده. اللي يجيب حق البلد وحق الدوله والامن العام والامن الوطني. معلش ما تذكريش اسم. لا بقول لك ده بيهدد والمصحف ما شفت. ما تسهلنيش انا غلط. انت مجيتك فوق راسي وشفتك فوق دماغي، وداليا طلعت لما شافتك في البث والله ما كنت راضيه بجد. ده راجل ولازم اطلع اقابلها. الله يصلح حالك، الله يصلح حالك يا داليا. بيت حد في بيت اخوكي. الله يصلح حالك يا احمد، الله يصلح حالك. لا لا بجد ونعم الناس واقسم بالله احمد ومراته بجد بجد والله مقابله جميله. انا معاكي بضم صوتي لصوتك وبناشد اي حد اتذكر فيهم يجي يبص لطرف جلابيتي. عارف بقى انا كان نفسي في ايه يا احمد؟ انا لوحدي بس بمفردي عشان ما يقولش ده راحت اتحمد في احمد. لا انت هنا في نص اجتماع قريبه من بيتهم الله ما انا عديت ولاد لبنى واقفين وانا جايه وهيثم واقف وانا جايه. بتعمل ابطال من ورا الشاشات وكل واحد يقول لي مالكش عزا وانت يالا وانت يالا، والناس المتابعين فاكرين ان دول ابطال وعضلات. انا هنا في بيتي والست عندي وانتوا اندبتوها. قلت لو جيت انا نفعصك. عايز اشوف ذكر فيكوا ويجي يبص لطرف جلابتي. اعتبر ان انا في الشارع يا تاتا منى. الباب اهو يا ماما منه للشارع يا حبيبه قلبي. والتخين فيكوا تجيب الشخاوي بتاعكوا زي ما الست جاب بطولها جاب بلد بطولها. ست ب100 راجل. الله والله اقسم بالله وكان نفسي افضل واقفه كده على الميدان كده على الطريق كده في الراحه والجايه كده. ما لا حد له دعوه ولا داليا ولا انت ولا اي حاجه.
الله يخليك. تقول ايه؟ واحده بتقول لي داليا اعملي الابله شهيره ينسون، عامله ينسون يا ولا شهيره؟ والله يا اختي انا ما احبوش، بس ممكن احبه. بس شوف الواد ابنك اسمه ايه اللي جاب الحاجه دي؟ محمد ربنا يصلح حاله. محمد مستعجل قوي، وراح شوفوا راح جايب لي ايه، بقول له يا حبيب طنط انت مالك كده مستعجل؟ جوافه ومانجا وموز وسفندي